ويظهر لي عرفت الموعد بتاعنا توا مع شكون، ومع دكتورة ناجيه هلال، اخصائية في التنمية البشرية والمتالقه دائما زاده، وباش نحكيو على اليوم كيفاش نجموا نقولوا لا. كما قلت في اول الحصة بتاعي، كلمة لا ما تجيب بلا. هكا ناجيه؟ ايه. مرحبا. هذيك هو، عايشك، مرحبا بيا في دارنا كما كل نهار اثنين، مرحبا بالناس الكل. اليوم باش نحكيو على savoir dire non، تعلم قول لا. لا. في تونس لازمك تتعلم تقول لا كما العاده، بما ان في تونس نحكيو على تونس وعلى المجتمع التونسي بكل فئاته. مانيش باش je vais pas préciser فئة معينه. اي، اما ماك تعرفني كالعادة ديما نبربش فئة معينة اللي تعرفها انت. Bien sûr. Voilà، خاطر هما الاكثرية اللي مركزين عليهم الايامات هذيا. Alors savoir dire non، علاش لازمنا نتعلموا نقولوا لا؟ علاش نخافوا من كلمة لا؟ على خاطر نخافوا لانه نحسوا رواحنا nous sommes incapables de dire non. علاش احنا incapables؟ علاش احنا ماناش capables باش نوصلوا نقولوا لا؟ لا كيما انت، كيما انا، كيما nos parents، كيما في politique، في الاقتصاد، في كل جهة نقولوا لا. Alors كما قلنا نقولوا لا، نتعلموا نقولوا لا. واحد قال طلب منك rendez-vous، قول له لا. واحد طلب منك باش تقد له dossier، ما تنجمش، قول له لا. مثل واحد عطاك invitation، ما تنجمش تمشي، قول له لا. مش لازم تقول اي. Alors اول حاجة باش نحكيو عليها ساعة اليوم، علاش احنا نقولوا لا؟ منين طالع هذه كلمة لا؟ وعلاش ما نجموش نقولوا لا؟ ساعة نحبوا نقولوا حاجه، هي c'est une habitude d'enfance، هذه عادة من اللي احنا صغار. علاش؟ على خاطر من اللي احنا صغار بوك يقول لك اعمل لك الحاجه، تقول له لا. مشيت الشحته الاولى والشحته الثانية والطريحه الاولى والكاوتشو يشحت. ولا كلمة لا نخافوا منها. ايوا، c'est une habitude d'enfance، من اللي احنا صغار نخافوا من كلمة لا من les parents تاعنا. Alors on a horreur، ولينا نخافوا كاينو film d'horreur le fait que تقول كلمة لا. Alors كي ما نقولوش، ما نجموش نقولوا كلمة لا، alors automatiquement شنو عكسها؟ أي. ديما اي. ديما الله يبارك، ديما معناتها حاضر. حاضر. أي. إن شاء النجم. الله النجم. موافق. لكن موافق كي تبدا امورك مريقله، لكن يا خوفي انك تقول اي خوفا من انك تقول لا، خاطر ما تنجمش تقول لا، خاطرك incapable de dire non. فهمتني علاش؟ على خاطر فما besoin de plaire aux autres. Bien sûr. هذا اللي يخليك نحبوا نكونوا ما نعجبوا العباد، نحبوا plaire aux autres، ما يخليكش. قطوستنا اليوم مرحبا بها. مرحبا. اي والله تهبل هذيك، تنجم تقول لا. اي bien sûr، كي تقول لها اجا تقول لك لا. اي، تقول لك لا. Par contre نحن نخافوا، علاش؟ خاطر عندنا le besoin de plaire aux autres. وما نحبوش نجرحوا زاد العباد. ايوا اي، mais le fait c'est que انت باش توافق على حاجة ديما اي، لانك خايف من انك الطرف les autres الاخرين يوليو يقولوا هذا يقول لا، اي فك علينا منه. مثال في الخدمه، تعلم قول لا في الخدمه، حاجة ما نجمهاش ما نمشيش نعملها. تمشي باش تقدم على اللي هو موالي للموضوع اللي كنت تحكي عليه الاخت قبل في ال ressources humaines. اذا باش تمشي تقدم على خدمه، نجم انت ما تعجبكش، مش اللي جايبك باش يعمل لك recrutement، قول له لا سامحني بطل. ال poste هذايا ما يعجبنيش. ما عجبنيش. Mais احنا مشكلتنا اللي نحنا نخافوا من le besoin de plaire aux autres. فما حاجة اخرى زاده، le besoin d'être aimé، محتاجين انه الناس تحبنا. Le fait c'est que باش تقول لهم لا راك باش تتكره. انا مع الحزب الفلاني، لا ما نمشيش مع الحزب الفلاني، ما لا احنا نكرهوك. انا مثال وقانوننا محلاه نتاع العنف ضد المراة، نتاع ال racisme هذيا، نتاع les couleurs وكل، فهمت؟ محلاه قانوننا وكل. تعلم قول لا، مش على خاطر pour faire satisfaire les besoins des autres وانه العبد الاخر باش يرضى عليك لازم تقول له اي. لا، تعلم قول لا. عندنا حاجة اخرى زاده، le peur de ne pas dire non. تخاف انت، تخاف، الخوف معناتها تخاف. انا محضرة درسي لا محاله. Bien sûr. لازم تحضر درسك باش كي تقول حاجة تنجم تقنع بها العباد، مش تقول اي الله يبارك، نفهم نفهم نفهم. كيما انا قاعدة نقول لك توا اي. Absolument. لا، مش انت بربي، مش نكته، هي فما حاجة لاخواننا الهنود، ونحن نحييهم لانه عندهم نهارين ولا 24 ساعة من اللي احتفلوا بعيدهم، عيدهم الوطني. فما نكتة في خليج، يقولوا: يا اخي انا اقول لك انا اديك مليون ريال وخلاص، ما تقول OK، لانه هم يستعملوا راسهم. قالوا: خلاص نزين OK. فهمت؟ قالوا اي، ما ديما عندهم الرخفه نتاع، فهمت؟ لانه ديما تعودوا يقولوا اي، ديما الله يبارك، خاطر الناس هما ils sont très معناتها يخدموا production وكل، الناس شعب معناتها actif برشا ويخدم بالقدا وديما يقول اي وكل شيء، فهمت؟ خاطر يخاف على لقمة العيش نتاعو. Alors نحب نقول حاجه، الناس اللي تقول ديما لا، هذيا ان احنا سميناهم في علم الاجتماع ولا سميناهم في ressources humaines ولا في تعاملاتنا نحن ك des docteurs، اسمهم les enfants adultes. Les enfants adultes. اي، les enfants adultes، خاطر ils savent pas comment dire non، ما نجمش يقول لي، واختار برشا راهو اللي ما نجمش يقول لي. باش نقول لك علاش؟ على خاطر يولي il prend garde des autres، يولي يخاف يبعد على العباد، معناتها ومجرد انه يخاف وياخذ prend garde des autres، هذاك اللي يخليه ديما يقول اي، ديما يقول الله يبارك. فما حاجة اخرى زاده، dis non quand tu penses non. هذه نصيحة من عندي انا. اللي في مخك تقول لا، قولها على فمك. Non، tu dis non، ما تقولش اي. تخمم لا. يعني لا. لا، ما فماش علاش باش تقول اي الله يبارك، فهمت؟ Alors le fait c'est que تقول لا، alors انت، انا نقول لك من عندي انا، حس روحك le fait le نهار باش تجرأ تقول كلمة لا، راهي ماهيش حاجة négative، راهي باش تولي تحس بال leadership اللي عندك، بالقياده. قررت، وليت تقول كلمة واخذ لا. القرار. اخذ القرار، وليت عندك استراتيجيه. هذاك علاش وليت تقول لا، خاطر عندك استراتيجيه. عارف روحك وين ماشي. ايوا، شفت محل انت تعجبني، خاطر تترجم بلغه اللهجة التوانسه، توصل لهم. اي، عندك استراتيجيه، هذاك علاش انا نقول لا. مثل او جايين احنا تو علاش نقولوا لا. عندك زاده stratégie égalité، وشنو اخر؟ ال confiance en soi اللي حكينا عليها المرة اللي فاتت. يولي كبدا عندك ثقة في النفس، وقتها تنجم تقول لا. لا. رد بالك، لازمك تخاف من اللي ديما يقول الله يبارك الله يبارك. اذا كان انسان ما عندوش stratégie، égalité، le choix، choice، ما عندكش choice. اختيارات. ما عندكش اختيار، ديما yes، ديما oui، الله يبارك الله يبارك، لا. Alors le fait c'est que تقول لا، عارف راك بديت تدخل في القياده، دي عندك الحس القياده، دي عندك فن الاختيار، عندك choice، عندك ال choix. شنو اخر؟ كما قلنا عندك une stratégie تمشي عليها. هذيك علاش تقول هذه عليها اي وهذه تقول عليها لا. خديت قرارك. توا باش نحكيو على les ennemis du non، سميتهم انا اعداء اللا. شكون اللي يخليك ما تقولش لا؟ اول حاجة les autres، الاخرين او الاخر بصفة عامه، اللي هو والديك. تعلمت ديما تقول له الله يبارك الله يبارك الله يبارك. Alors le jour اللي تجي تقول لبوك: لا يا بابا، انا قررت باش ناخذ الشخص اللي نعيش معاه حياتي مرتاحه، يقول لك: كيفاش بنتي تقول هكا؟ بنتي مش يقول لك تتمرد عليا. ايوه، لانه تعود، لانك عودته بكلمه نعم. Le jour اللي تقول له لا، alors les ennemis، من اعداء كلمة لا اللي ما تجيب بلي، فهمت؟ اللي هما les autres، الاخرين. عندك حاجة اخرى، le divertissement، تسليه. تعلم قول لا للشيخات والجو والبواتات والسهريات. تعلم قول لا، ما يسالش نخرجوا الكلنا، محلينا نحن شباب. مش كل يوم. Divertissement، تسليه، تعلم قول لا، خاطر le jour اللي تعلم تقول لا للحاجات هذيا، وقتها انت باش تولي راشد، وقتها تولي تفرق وقتاش عندك خدمة ووقتاش تمشي للجو، للشيخات. وين مصلحتك. وين مصلحتك. زاد parmi les ennemis نتاع كلمة لا، la fatigue. التعب. التعب. تعب ونجم نعمل هكا حاجه. ايوه. La fatigue وانت اي، لا، تعلم قول لا، تعلم قول لا للتعب. تعب تعب، مش لين توصل تجيك attaque cardiaque، تجيك فجأة معناتها تفقد الذاكرة. تشوف انت في الامراض توا 30 سنة، 35 سنة، فجأة انسان يوم اي، فهمت؟ عندك زاده parmi les ennemis ال manque de clarté، ال flou، حاجة floue قدامك، حاجة floue، ما فما حتى شيء واضح قدامك، فهمتني؟ تولي تعلم قول لا، حاجة مش واضحة قدامك قول عليها لا. l'absence de stratégie، عندك غياب استراتيجيه. اهداف. اي، réduire les promesses، حاول نقص من les promesses. ما توعدش من غير ما تنجم تنفذ. رد بالك، قول ليه. فما حاجة اخرى زاده، besoin de plaire à tout le monde، اللي قلنا عليها، اللي انت تحب تعجب الناس الكل. ليه، رضاء الناس غاية لا تدرك مدام. معناتها اذا انت ما نجمتش حاجه، لا، قول ليه، tu peux dire non. alors les clés، تو قلنا هذوما les ennemis، اعداء، نتعداو directement المفاتيح. مفاتيح. هذه مفاتيح نتاع كلمة لا. شنو لازمك تعمل باش تنجم تقول كلمة لا، باش ما عادش تقول اكل محليها ريحة الكسكسي يا شيف، الله يهديك. قولك في المناجر بتاعنا. ما نجمش نقول. لا، اللي دخل لك الافكار بتاعك. لا فيها savoir. اللي ما تنجمش تقول فيها لا. ما نجمش، اما خلينا نكمل ب les clés، مفاتيح de dire non. les clés، مفاتيح اللي هما باش نختموا بها ال rubrique نتاعي، مفاتيح de dire non. اول حاجة ساعة on doit déterminer pourquoi dire oui. لازمك، ما انت تحب تقول لا اي، ما تحبش تقول لا، لازمك tu dois déterminer، لازمك تحدد علاش انا باش نقول اي. اذا عرفت علاش باش تقول اي، مش هكاك سبهله، لا، اي نقول اي وكهو، علاش؟ à cause de d'absence de stratégie et tout. لا، لازمني نحدد، déterminer pourquoi on doit dire oui، علاش نحب نقول اي، sinon نقول لا. عندك حاجة اخرى لازمني نعملها، préciser les engagements نتاعي، نحدد les engagements، ناخذ تابلو صغير ونحط اليوم باش نعمل واحد، اثنين. اهدافي معناتها. les engagements نتاعي، ومن بعد نمشي ندخل المرحلة الثانيه، هي la priorité. شفت كي تبدا تعمل في هذه الكل، تولي عندك حاجة مضبطه قدامك، امورك مريق، وقتها تعرف تقول لا. نجم نقول لا، هذه اي وهذه لا، هذه ناخذها نعرس بها وهذه ما نعرسش بها، خاطر عندي استراتيجي. شنو لازمني نعمل اخر؟ انا ما نجمش نقول الكحه بتاعي لا. لطف عليك يا حبي، لطف عليك. وشنو فما حاجة اخرى؟ مثال شو. مثالش مثالش، كمل. ليه ليه مثالش، دارنا ذي راه. هذيك علاش راهو. هبلتني بالكسكسي يا شيف، الله يهديك. دخلت لها الافكار. حاجه، اي، حاجة اخرى، déterminer les contacts نتاعنا. لطف عليك، خذوك بالنفس، déterminer les contacts، لازمني نحدد les contacts نتاعي. شكون اللي نجم نكونتاكتيهم. ايوه، علاش؟ خاطر كي باش تكثر عليك، يكثر عليك الصحاب، يكثر عليك les contacts. احكي انت كل على روحك وانا نحكي على روحي، فهمت؟ les contacts يكثروا عليك، ما عادش عارفه روحك، هذا نقول له ايه، هذا نقول له ليه، ليه. حدد. الباهي من الخايب. مش باش نمنعك انك مش دكتور ناجي، شنو شبينا؟ هذا باش تحطني في لا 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 لا، خليني. عندي الناس الكل، لكن اعرف شكون تتعامل معاها باي وبلا. اعرف شو نقول، ce qui correspond à tes critères، هاي الحوصله، اللي correspond، كيفاش بالعربي؟ اللي يمشيو مع les critères نتاعك. وقتها تنجم انت تحدد هذا اي وهذا لا. خذ راحتك في دارنا، خذ راحتك. هذاك من الكسكسي، الله يهديك وبرا. alors كيما تاع الكسكسي. absolument، voilà، احنا presque كملنا. alors les conséquences، تردوا بالكم من ديما اي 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 اي، راهو باش يجي نهار باش تولي débordé، باش تولي une pression عليك، باش تولي معناتها plus de responsabilité، خاطر نهار كامل وانت اي اي، اجا طيب لي اي، اشري لي كرهبه اي، اعمل لي ندرا شنو اي، اعمل لي ال dossier هذاك اي. alors باش يجي نهار ولي عليك une pression من كلمة اي، فهمتني؟ يولي عليك ضغط، تولي عليك plus de responsabilité، تولي لازمك tu dois rendre service à tout le monde، مجبور عليك، يولي واجب، فهمت؟ alors لازمك تتعلم savoir comment dire non. وانا توا يا ناجي وانا كملت، راهو الوقت. لا، انا كملت. ردوا بالكم، قولوا non على اي حاجة تحبوها. لازم نقولوا لا، كلمة لا ما تجيب بلا. merci merci ناجي، باش نمشي مع الشيف تاعي باش نحاولوا نعملوا.